السلام عليكم معاشر بوحمرون. اش غنقول لكم؟ صراحة كتحس بالشمته، كتحس شي حاجة واحله هنا. علاش؟ حيت صبرنا بزاف والمدرب عطينا وقت بزاف وضيعنا معاه النقاط بزاف. ما كانش خلينا صراحة نخليوه حتى الدورة 27، ما كانش خصو يفوت معنا الدورة 10 11، كنا نصيفطوه في حالاته. كتشوف الفرقة تبدلات بحال جيتي فرقه وعطيتي فرقه، نفس اللعابه كان خاصهم شوية ديال بنادم يوظفهم مزيان. وهذاك الادريالين تاع الوداد رجع دونور، وهاد الحرام سدوه علينا تا هما واحد العام تقطعوا الغرض وحلوه. باش تعرفوا راه الوداد بالجمهور راه ماشي الوداد بلا جمهور، راه مركب محمد خامس، راه ماشي العربي الزاوي، راه كتلعب قدام 50,000، راه ماشي كتلعب قدام 20,000. المهم داروا اللي بغاو وصاقونا في شي نقاط في البداية وداو لنا نقاط وما كنا دنا النقاط، مع ذلك بقينا حنا ال troisième. اما كون ما كانش كون التحكيم عطانا حقنا ودمو كوينا جرينا عليه في البداية والله تنديو البطولة. ولكن dommage، علاش؟ حيت خرجوا عندنا شي اشباه ديال الجماهير، شكون الدعم ما عرفنا منين تسلطوا علينا. حنا الوداد كنعرفوها في التاريخ، مدرب مخير تيجي كيلعب معاك 5 الماتشات كيبان لك عوج كتقول سير الله يعاونك. هذا جا بحال جا السيد جاب واحد الهالة وواحد وما خصكش تمسو وما خصكش تهضر عليه، تهضر عليه خرجوا لك انت كتحاب الوداد، بحال هاد الوداد كتبان بنادم بسميتو. راه الحق كيما عندك انت كنتي كدعمو كنتي تخلي الحق واحد اخر ينتقدو، ماشي نتوما كتخرجوا نتوما غادي تدعموه وكتخرجوا في داك اللي كينتقدوه. وراه النتيجة هي شنو؟ ها هو دابا الوداد دابا 3 الماتشات 9 النقاط، 6 الماتشات 6 النقاط، كل ماتش كيجيب فيه نقطة. المهم كنتمناو نبنيو على هذا الشيء، نجيبوا شي لعابه في مراكز ديال الخلايا راه باقيين كاينين، خصوصا في اللور وفي ليليات، وندعموا الفريق شي لعابه مزيانين، 4 مزيانين، باركه من ديك الجوقه ديال عباد الله. نمشيو لكاس العالم، نمشيو بشي لعابه احسن من هادو اللي كاينين، حيت كاينين شي لعابه كاين هاد الخاصة بحال انا les ailiers، انا بعدا اصلا الظهير الايمن والظهير الايسر في الوداد ما تيقنعونيش، وعاد زيد ال poste اللور خص شي واحد خصو يكون حدا بوطويل، حيت ما تمكنش تلعب بال défense تلعب في كاس العالم. المهم كنتمناو العام الجاي ان شاء الله ولا ترجع للسكه ديالها، وهاد الكاس الكاف ديال الفقراء نمشيو نجيبوه باش نبقاو قرا في التنقيط. وهذاك عطينا درس باللي راه ما كاينش شي مدرب كمان فرقه ولا شي لاعب كمان فرقه، كتلعب كتخلص غتأدي المهمة ديالك غنشجعوك، ما غتأديش غتمشي في حالاتك. احسن من نقول شي كلمة اخرى خايبة ولا قايل شي كلمة. صافي هذا هو المنهجية ديال الفرق الكبار. لعبتي مزيان نشجعوك، ما لعبتيش السير اخويا عطينا هادشي ساعة. والسلام عليكم ورحمة الله، ونتمناو تعاونونا ب les commentaires و j'aime وما تنساوش partage وتابوناو عندنا. والسلام عليكم ورحمة الله.